السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوت، كلشي بخير، صحيحة؟ نتمنى كلشي يكون مزيان وعلى وبخير ان شاء الله. المهم، بغيت ندير لكم واحد petite vidéo، واحد الفيديو صغيرة ان شاء الله. بغيت نشارك معكم فيها اولا جوج ديال المواضيع. يعني الموضوع الاول يكون هو الاقرار الضريبي، يعني كيفاش دير déclarer، حيت بزاف ديال الناس، بزاف ديال الدراري والبنات كيسولوني كيفاش ما كيبغيش، ما كنعرفش كيفاش ن déclarer، ولا ما كيبغيش يدخل ليا ال site ولا شي حاجه. انايا خديت هاد الفرصة هادي هاد المرة ان شاء الله، في هاد شهر 4 خلصت الضريبة ديالي، وقلت علاش لا ندير لكم فيديو ون partager معكم كيفاش دير. المهم، الطريقة غادي تشوفوها في هذا الفيديو ان شاء الله اللي جاي. والفيديو الثاني غادي يكون على الفيزا. يعني كنت درت واحد demande visa، والفيزا درتها بالمقاول الذاتي، يعني بحال ديما، بحال الفيديوهات اللي قبل كنهضر لكم على المقاول الذاتي. يعني راه كاينه امكانية ديال الانسان ياخذ الفيزا به، هو خاصك تعرف كيفاش دير وصافي. الطريقة سهله، راه كاينه في فيديوهات الاخرين، اما راه تلقاو فيديوهات عندي هنايا راه فيهم معلومات بزاف. donc الاخوان، الواحد يدخل يشوف ان شاء الله، ولا كان شي تساؤل راه يخليو لي commentaire، راه كنجاوبكم. بعض المرات كيتعذر عليا انني نجاوب، راكم عارفين، الله يحسن العوان، كل واحد الخدمة ولا كيكون انسان مشغول، mais des fois راه كنجمع بزاف ديال les commentaires وكنجاوب عليهم، كنجاوب كل واحد الحمد لله، وما يكون غير الخير ان شاء الله الاخوان. ومهم نخليكم مع الفيديو. وقبل من هادشي الخوت، اي واحد القضية بغيت نشير ليها بسيطه. كاينين بعض الدراري، مثلا كندير واحد الفيديو مثلا على الترويج بحال هذا، ولا على هاد الشهادة ديال la taxe professionnelle، يجي شي واحد كيقول لي وهاد الشيء راه باين، ولا هاد الشيء راه ساهل، ولا فهمتي. يعني كاين واحد الاخوان اللي كينتقدوك، واخا هو نقد بناء شي شوية مزيان، ولكن في نفس الوقت الطريقة اللي باش كتقال كتكون ناقصه شي شويه. كنبغي نقول ليه هو انه كاينين الناس اللي ما عارفينش. الا كنتي انت عارف وخديتي المعلومة من شي بلاصة اخرى، كاين واحد الشخص اللي كيقلب على المعلومة فهمتي باي طريقه. يعني حنا كنحاولوا، واخا انت عارفها، واحد اخر ما عارفهاش، يعني كيقدر يستافد منها، وإلا قالنا الله يرحم الوالدين راه هذاك هو الربح. وحاجه اخرى هي كملوا لنا الاخوان الالف اللي كيتفرجوا فينا وما دايرش abonné، نتمنى انك دير abonné، نكملوا غير ديك الالف بعدا، نحسوا براسنا راه وصلنا لواحد الالف. واخا ماشي هذا هو الهدف من هاد الفيديوهات، الهدف هو المشاركة المعلومة و تكون في متناول الجميع ان شاء الله. داكشي اللي بجد راه كنديرو باش نشاركو معكم المعلومات. المهم الخوت، نخليكم مع الفيديوهات بجوج، ونتمنى الخير للجميع، وتبارك الله عليكم. المهم هانتوما الطريقة باش déclarer ان شاء الله الضريبة ديالك. كتدخل ال compte ديالك، كتدخل هنايا، كتلقى échéances non déclarées، ها هما، كت cliquer على déclarer. نديرها بالزربه هذا الفيديو ان شاء الله. donc هنا كتدخل، كتحسب شحال دخلتي مثلا في 3 شهور ولا في 3 شهور الاخرى، يا اما الا كنتي خدام بالفاكتوره راك كتحسب شحال خرجتي من فاكتوره. كنتي ما خدمتيش بالفاكتورات وما خدمتيش كاع بهذا المقاول الذاتي نتايا، كدير ال montant اللي بغيتي، يعني ديك الساعة انت حر، شوف انت شحال قديتي تخلص وكتكتب ليهم هنايا. donc هنا كتجي هنايا كت cliquer، انا déjà حسبت شحال كان عندي، donc هي هاد ال montant، صافي كدير déclarer، طق، كتشارجا، imprimer la déclaration، تن تن، le taux 1%، 458، 1%. ما عرفتش علاش انا normalement هنا كنخلص 2%. ها نتوما، ها هي قدامكم دابا، موالف انا هنا كنخلص 2% ماشي 1%، حيت حنا محسوبين على service، designer infographiste محسوب على ال service، donc كندير هنايا 2%. دابا هاد الشهر هذا عطاوني 1%، ما عرفتش واش بدلوها ولا دارو شي لعيبة أخرى، الله أعلم. donc صافي ك télécharger ال déclaration ديالك، l'imprimer، c'est bon. هادشي اللي كاين الخوت. ندخلو l'imprimé نشوفو فين هو، طن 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 طن، ها هو ويتحل، طق. صافي هاد الورقة هادي كت imprimer ها وكتديها معاك لدار الضريبه، كتقول لها اختي راه بغيت ن déclarer المسائل ديالي، كت déclarer، كتعطيك ال reçu ديالك وكترجع في امان الله. السلام عليكم خوت، بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنى يكون كلشي بخير. المهم اليوم ان شاء الله درت لكم هذا الفيديو هذا خفيف، غيكون فيه شي 2 دقائق ولا هادي دغيا. نحلو ان شاء الله l'enveloppe كاملين. دابا عاد جيت من TLS، خديت ال passeport ديالي، ها هو هنا، كاع ما حليتو. donc قلت ندير هذا الفيديو هادي باش الا سهل الله وخديناها راه غادي. المهم خليكم معايا، نحيد حاشاكم هاد الجاكيطه هادي، جاني الصهد، كاين اليوم سخون الحال بزاف، ونرجع لكم، خليكم معايا. المهم الخوت رجعت لكم وغادي نحلو ان شاء الله l'enveloppe، ها هو، ان شاء الله يكون خير. بسم الله بسم الله، توكلنا على الله، كل خير ان شاء الله. hop، فيزا كما ال passeport كما كتعرفوا كيردوه لكم مع يا اما réservation ولا l'hébergement. هذه l'hébergement، وسط واحد الورقة هذه ديال ال reçu باش خلصت، باش كتخلص الفيزا، l'hébergement وال passe دينو. ما عرفتش علاش هاد المرة عطاوني بال trombool، داير لي فيه les trombool. donc بسم الله توكلنا على الله، نشوفوا الفيزا واش كاينه ما كايناش. كايناش الخوت، refusée. non كنضحك، مبروك عليا ان شاء الله، الحمد لله هي الفيزا، فيزا هي. اسمحوا لي ندرق les coordonnées، راكم عارفين فيزا باقا ما خدمتش بها. donc الحمد لله هي خدينا الفيزا بالمقاول الذاتي. بالنسبة للناس اللي كيكذبوا، قسما بالله الا بالمقاول الذاتي، ها هي فيزا كاينه والحمد لله. يلا تبارك الله عليكم الخوت، وفيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.